أتابع معكم دروس تعلم القراءة واللفظ الصحيح في اللغة الفرنسية، سلسلة دروس phonigraphie. Je commence par سأبدأ معكم ببعض الكلمات. لاحظوا معي الكلمات التالية: abricot, camion, accès, façon. abricot، هنا الحرف سي لفظته ك. abricot يعني مشمش. كاميون لفظت الحرف سي ك، كاميون شاحنة. أما في كلمة أكسي فلفظت السي الأولى ك، ولفظت السي الثانية سي، س، الصوت س، إذن ك س. وفي كلمة فاسون شكلها غريب قليلا، حرف سي ولكن لفظته س. إذن لنتساءل متى نلفظه ك، متى نلفظه س. كلمة فاسون يعني طريقة، accès يعني وصول. Alors, comment prononcer la lettre C dans un mot؟ كيف نلفظ الحرف C في كلمة؟ القاعدة سهلة. le C، الحرف C، lu س، يلفظ يقرأ س، إذا كان متبوعا ب si il était suivi par E, I, Y. ألفظه س إذا كان متبوعا ب E, I, Y. كما مر معنا في كلمة أكسي، سي بعدها E، إذا لفظته سي. فقط ثلاثة أحرف E, I, Y. مثال: سي ولا برونونس س، نلفظها س، كما في كلمة س هذا، س حرف سي متبوع ب E. ici هنا سي متبوع suivi par I. Troisièmement, recyclage C suivi par Y. E, I, Y. أما le C lu que نلفظه ك إذا كان متبوعا ببقية الأحرف، ليس متبوع ب E، ليس متبوع ب I، ليس متبوع ب Y. Y كما لو جاء بعد C A أو O أو L أو R أو أي حرف آخر عدا هؤلاء الثلاثة كلها يلفظ ك. إذا غالبا يلفظ ك. C on la prononce que، comme كما في كلمة local. local البعض يقول بعدها حرف صوتي، إذا نلفظها سي. الجواب خاطئ. ليس بعدها حرف ليس لأن بعدها حرف صوتي أو لا، لأن ليس بعدها أ أو إي أو إيغريج. لوكال ك. كو ضربة، كو بعدها أو. إيكول مدرسة. كالكولي حسب أو الحساب. كالكولي بعدها أ بعدها U تلفظ ك. الحالة الأخيرة إذا جاءت سي بهذا الشكل، عند لها إشارة صغيرة في الأسفل تشبه الهمزة في اللغة العربية، تسمى سي سيدي. سي سيدي. عندما نشاهد سي سيدي لا ننظر ما هو الحرف الذي بعدها، غالبا أكيد سيكون بعدها حرف هو ليس أو أو إي أو إيغريج، سيكون الحروف الأخرى، ولكن هم وضعوا هذه الإشارة حتى نلفظها سي ولا نلفظها ك. إذن عندما نشاهد سي سي دي نلفظها س، نلفظها س بدون أن نفكر. سي سي دي تلفظ س، كما في فرونسي الفرنسية، ليسون درس، عفوا نسيت أن أضع إشارة بينهما فاصلة. كوميرسون تاجر، كوميرسون تاجر. إذن سي سي دي لولا هذه الإشارة كنت لفظتها ك لأن بعدها أ، ولكن وضعت إذن مدام لها هذه الإشارة فتلفظ س. كوميرسون. سنتدرب إذن على نلفظ معا هذه الكلمات، نتدرب أكثر
كلمة كيف نلفظها؟ ancien ancien لأن بعدها إي. connecté لفظتها ك بعدها أو بعدها تي. vacances vacances الأولى ك بعدها أ لم يأتي بعدها أو أو إي أو إيغريك. س لفظتها س بعدها أ إذا ألفظها س. تقصدت وضع هذه الكلمة حتى أعلمكم أن كلمة vacances تأتي دائما بالجمع. تأتي دائما بالجمع العطل، ولا تأتي وإن قلنا عطلة نضع الاس. كلمة شاذة في اللغة الفرنسية. remplaçable CCD لا أنظر ماذا بعدها. CCD تقرأ س. remplaçable ancien connecté vacances remplaçable remplaçable. ألفظ السي سي س إذا أتى بعدها أ أو إي أو إيغريك أو إن كانت سي سي دي، وعدا ذلك تلفظ ك. أرجو أن يكون هذا الدرس درس مفيدا لكم. تابعونا دائما على صفحتكم في الفيسبوك تعلم اللغة الفرنسية. دمتم بخير.